أهلا بيكم. النهاردة هنغوص في تفاصيل واحدة من أغرب عمليات السرقة في التاريخ الحديث. سرقة بنك ريو في الأرجنتين سنة 2006 اللي الإعلام سماها سرقة القرن. المصادر اللي معانا بتكشف تفاصيل بصراحة تخلي الواحد يقف عندها كتير. تحليلنا النهاردة هيركز على إزاي عملية زي دي تبان مستحيلة اتحولت لواقع، وإزاي كمان بعد ما نجحت الأمور خدت سكة تانية خالص غير متوقعة بالمرة. خلينا نبدأ بالعقل المدبر، فرناندو أراوخو. الراجل ده المصادر بتقول فنان ورجل أعمال، يعني مش محتاج فلوس. تماماً، بس وصل لمرحلة ملل وجودي تقريباً، لدرجة إنه راح لطبيبه النفسي قال له أنا عايز أعمل حاجة مثيرة. حاجة مثيرة زي إيه يعني؟ زي إنه يسرق بنك. اختار بنك ريو بالذات ليه؟ مش بس عشان شهرته، لأ، عشان خزائن الأمانات دي بيبقى فيها حاجات قيمة جداً ومحدش عارف بالظبط إيه هي غير أصحابها. يعني الكنز الحقيقي مش في خزنة البنك الرئيسية. بالظبط، تركيله كان على الخزائن دي. المصادر بتقول دفعه ما كانش الملل وبس، قد ما كان تحدي فكري، لعبة ذكاء معقدة. طيب، الخطط التقليدية للسرقة ما كانتش في دماغه خالص. لأ طبعاً، يعني لا هجوم مسلح مباشر اللي هو مخاطرة عالية وممكن الفلوس اللي في الخزنة ما تكونش كتير. ولا سرقة بالليل عشان الكاميرات والإنذارات، شبه مستحيل. تمام. الحل جاله إزاي بقى؟ صدفة، وهو ماشي في الشارع اكتشف إن في شبكة صحي قديمة تحت البنك على طول؟ تحت الشارع اللي قدام البنك مباشرة. ودي كانت اللحظة الفارقة، طريق سري وموجود ومحدش واخد باله منه. يا نهار أبيض. بس الفكرة دي محتاجة فريق بقى، وفريق مش أي كلام. أكيد. وهنا بقى بدأت حتة تجميع الفريق، والمصادر بتقول إنهم كانوا خليط أغرب من بعض. إزاي يعني؟ يعني جاب مهندس إلكترونيات كان بيكره البنوك أصلاً عشان مشكلة حصلت لوالده، تمام. وطبيب علاقاته غامضة كده بعالم الجريمة، ومفاوض ومحتال سابق، ولص محترف قديم، وسواق للهروب. كل واحد متخصص في حتة. الدكتور، الممول، العنيف، والولد، كل واحد ترس في مكنة كبيرة هو مصممها. والخطة النهائية بقى كانت إيه؟ أكيد مش مجرد دخول وخروج من النفق ده. لا، ما هو اكتشفوا إن الدخول والخروج من النفق صعب بسبب أجهزة كشف الحرارة والحركة، فعملوا العكس. عكس إزاي؟ قرروا يدخلوا من الباب الرئيسي للبنك في عز الظهر يوم 13 يناير 2006. إيه ده؟ بجد؟ يدخلوا من الباب؟ أيوة، 4 منهم دخلوا لابسين بدل رسمية بس متنكرين بأقنعة وباروكات شعر عشان محدش يعرفهم. خدوا حوالي 23 رهينة. والشرطة طبعاً حصرت المكان فوراً. أكيد. وهنا بدأوا يوهموا الشرطة إن دي عملية سطو مسلح عادية وفشلت، وإنهم محبوسين جوه ومش عارفين يهربوا. تمثيلية يعني. بالظبط. واحد منهم العنيف بدأ يتفاوض مع الشرطة، يطلب بيتزا للرهائن، حاجات غريبة كده. عشان يكسبوا وقت. تماماً، عشان يكسبوا وقت للمهندس اللي كان تحت الأرض. بيعمل إيه؟ بيفتح الطريق للنفق. كان بيكسر الحيطة اللي بين نفق الصرف وبين غرفة خزائن الأمانات. شغلانة دقيقة ومحتاجة وقت وهدوء، والشرطة فوق مش حاسة بحاجة. وبعدين؟ بعد ساعات قدروا يفتحوا حوالي 147 خزنة. خدوا كل اللي فيها، مجوهرات، فلوس، الله أعلم بإيه تاني، ملايين الدولارات. وهربوا إزاي من كل ده؟ من الفتحة اللي عملها المهندس، نزلوا واحد ورا التاني للنفق، استخدموا قوارب مطاطية صغيرة في مجرى المية اللي في النفق. قوارب مطاطية؟ جوه نفق صرف صحي؟ أيوة، ووصلوا لنقطة خروج متفق عليها على بعد حوالي 200 متر، وهناك كانت المفاجأة الأكبر. إيه هي؟ الولد السواق كان مستنيهم فوق فتحة صرف بعربية قديمة، بس العربية دي كانت متجهزة بفتحة سرية في أرضيتها. ودخلوا العربية من تحت الأرض؟ بالظبط، دخلوا العربية من فتحة الصرف وقفلت عليهم وهربوا، ومحدش شاف أي حاجة. لا، دي خطة مش طبيعية. والشرطة لما دخلت البنك لقت إيه؟ لقت الرهائن بخير والبنك فاضي ومجموعة أسلحة لعبة وقنبلة وهمية. أسلحة لعبة؟ ليه؟ حركة ذكية جدا. أولاً، تأخير وتضليل للشرطة. تانياً، وده الأهم، لو اتقبض عليهم استخدام أسلحة لعبة بيخفف التهمة جدا في القانون. يعني فكروا في كل الاحتمالات. طيب، إيه اللي حصل بعد كده؟ أكيد قبض عليهم في الآخر. النجاح كان شبه كامل في الأول، قسموا الغنايم وكل واحد اختفى، بس النهاية جت من أقرب الناس. مين؟ زوجة الممول، واحد من أفراد العصابة. المصادر بتقول إنها اكتشفت إنه خبى جزء من الفلوس وخافت يسيبها ويمشي. حصلت بينهم خناقة كبيرة. وراحت بلغت عنه؟ بالظبط، راحت للشرطة وحكت كل حاجة،
ومن هنا الخيط بدأ يتفك. واتقبض على الباقيين؟ اتقبض على الممول، ومنه وصلوا لأراخو القائد والمهندس والعنيف. الدكتور والولد محدش يعرف عنهم حاجة لحد النهاردة. طب والأحكام كانت إيه؟ أكيد كانت شديدة. المفاجأة إن الأحكام كانت خفيفة بشكل لا يصدق. أغلبهم قضى حوالي 3 سنين سجن فعلي بس. 3 سنين بس؟ ليه؟ عشان كذا سبب: الأسلحة اللعبة، قدروا يرجعوا جزء من الفلوس، والأهم بقى التعاطف الشعبي. الناس تعاطفت معاهم؟ جدا. الناس في الأرجنتين شافتهم أبطال شعبيين، لصوص أذكياء جدا، قدروا يتحدوا النظام وينفذوا عملية مستحيلة. قصتهم بقت أسطورة. فعلا قصة مذهلة، يعني بتوريك إزاي التخطيط والجرأة ممكن يوصلوا لفين. وفي نفس الوقت بتوريك إزاي تفصيلة صغيرة ممكن ما تكونش في الحسبان خالص، زي خناقة زوجية، هي اللي توقع كل حاجة. ده حقيقي، وده يخلينا نفكر في سؤال أخير عن القائد أراخو نفسه. هو فعلا لقى الإثارة والشغف اللي كان بيدور عليهم بعد كل اللي حصل ده؟ ولا ممكن تكون المتعة الحقيقية بالنسبة له كانت في الرحلة نفسها، في التخطيط والتحدي الفكري؟ بالظبط. يمكن الإثارة الحقيقية كانت في التخطيط للعملية أكتر من العملية نفسها أو حتى نتيجتها. نقطة فعلا تستحق التأمل.